تخيلوا معايا صحاباتي، ما كنتش باغا نعاود واحد الحاجه، ولكن دابا غنعاودها، غنعاود الاسرار، الاسرار غتسحر. تخيلوا معايا السيدة ان شاء الله فرعانيفها في هادشي، في اشنو سميتو هادشي، في تركيا. السيدة ان شاء الله حل على نيفها، اقسم بالله العلي العظيم الا مشات نعسات مع السعودي وعطاها 500 الاورو، اقسم بالله ونترزا في صحتي يا خوتي. باش تعرفوا هذيك السيدة راه حرام فيها اي درهم كتعطيوه ليها ديال الدعم، حرام فيها قدام عيني. وغيتحط عليها فيديو، احسن فيديو في اليوتيوب، غادي تحطوا اسرارها فوق الطبله. اقسم بالله يا خوتي، عاد دايرين انا وياها العملية بجوج، عاد دارت اليوم العمليه، خرجت على غدا في السبيطار. كنا في الاوتيل انا وياها، قلت لها فين غادا؟ قالت لي غنمشي عند واحد السعودي نباسي معاه ونجي دغيا. اقسم بالله الا السيدة باقا بالقبص، اقسم بالله. شوف انا فاش كنقسم بالله راه ما تنكذبش، فاش شوفوني ما قسمتش بالله قلت لكم راه دارت وفعلت وتركات، عرفوا باللي راه القضية فيها ان. اقسم بالله النمر دخلت في ال top 77. اقسم بالله العلي العظيم الا درت العملية ديال الانف اليوم، على غدا خرجنا للاوتيل، مشات نعسات مع السعودي باش يعطيها 500 دولار، 500 اورو. تخيلوا معايا هاد الشيطه المارجه المفتوحه، هاد المسخه خانزه المهتوكه المشروكه، اللي ما خلات شكون اللي بال فيها، ما خلى شكون اللي بزق فيها. كتجي تهضري على لالياتك وانا معاها في تركيا، وسولو طالوني، ما كنفسد ما كنتسكوا، هي راه معايا وتدير الايس. تخيلوا معايا وتدير الايس، كتبات الليل كله وهي فايقه، وفاش كتسالي ال live كتدخل تكفت. في الاول كانت كتكفت مع شكون هو سميتو داك الداعي، نسيت سميتو، واحد الداعي مرباطي. النهار اللي حصلاتو مرتو دارت ليهم الشوهه وهددت لي حسي، قالت له والله حتى ندعي دين امك يا المسخه على التركة صافي. هذه اخر وحده تنوض تهضر عليا هي الحسي المسخه الفاسقه الفاسدة اللي مشات نصبت على هذاك المسخ ديال الزاكي، قالت له مشات لصقات فيه، حبلت من داك. ديري الخطر لونا كنخسر الهضره، واش نجيب بنتي كتحب كنخسر الهضره؟ واش تحب لكم انا الحسي كنسكر قدام بنتي؟ جمعوا كركم شويه. لا دابا نجيب انا القرعة والكاس نحطها ونبقى نسكر حداها كما كدير المسخه صاحبه الفشلوق المارج. وتخيلوا معايا دابا قلت لكم اخوتي، هاد المسخه ديال الحسي، هاد المسمومه اللي عايرات المغاربة وقالت لهم كنستحمر الشعب، ها انت اكبر خائنة الوطنية المسخه. شحال عايرتي في المغاربه؟ قلتي لهم حنا كنستحمروكم، ومازال اليومين هذا كتستحمركم القردة، مازال اليومين هذا كتستحمركم، مازال اليومين هذا. مشات جابت واحد قرع شفار من دبي تراو عليه المغرب، جابتو تزوجات به، تيديروا كبيسو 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 القرع المسخ. اليومين هذا كتنصب عليكم. شكون اللي خلى الوطن، انا ولا الحسين المثقوبه المفروعه المهتوكه المشرشمه صاحبه اوسع تبون في العالم؟ لان راه دازت عليها دبي كاملة، دازت عليها المغرب كامل، ودازت عليها تركيا. المسخه اللي مازال فاتحة نيفك، نيفك كله مبوني، نيفك زرق باقي بقبصو. مشيتي عطيتي طبونك للسعودي في تركيا وعطاك 500 اورو. اويلي يا ويلي يا ويلي على شوها. وخوتي حالتها حاله في الواقع، واحد المسخه واحد الشمكاره ما تقدريش تجلسي معاه. واش ما لاحظتوش انا فاش كنمشي لتركيا وكتمشي كنمشيو انا وياها لتركيا، في الاول كنمشيو زعما على اساس صحابات، وفي الاخر كل وحده كتشد الطريق. خوتي راه ما تقدريش تجلسي معاه اكثر من ربع، اكثر من 4 السوايع، اقل من 4 السوايع ما تقدريش تجلسي معاها، بقوة طريقتها في الكلام الشمكاريه مشمكره. ما نقولكمش موسخه في حالتها، هي كت فيها يعني كتشمي فيها ريحه العطر وداك الشيء، ولكن خانزه في فمها في حركاتها مشمكره. ولكن بس سالت معايا خوتي السيدة عاد البارح خرجت من ما بين الموت والحياه. راكي كتكوني مغيبه فاش كديري عملية الانف، راه كتغيبي لمدة 2 سوايع. انا راه تعطلوا فيا 2 سوايع ونص في الانف ديالي، هي كذلك شي 3 سوايع تعطلوا لها في الانف ديالها. وراه غبتي على الحياة 3 السوايع وانت غايبة على الحياه، قولي 3 السوايع و5 دقائق، حيت كتعطلوا 5 دقائق يفيقوك من العمليه. راك غبتي، مشيتي ترفعتي للكون 3 السوايع و5 ديال الدقائق، ومع كذلك نطتي من العملية وعلى غدا ليه direct مشيتي عطيتي عبونك. شمن فيلم الله ينعل دين امكم نتوما والافلام ديالكم.